بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم 26، وفي هذا الدرس سندرس درجات أساليب الطلب المتداولة، درجات أساليب الطلب كما سبق في الدرس السابق. فتعالوا نتقدم إلى هذه الجمل والتعبيرات الرائعة والمفيدة فنستفيد منها ثم نستخدمها في تحدثنا وتكلمنا مع الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعني. أعان يعين بمعنى ساعد يساعد. أعان الطالب طالبا آخر بمعنى هذا الطالب معين. معين بمعنى مدد کرنا. اعان الطالب طالبا آخر، ایک طالب علم نے دوسرے طالب علم کی مدد کی. اعان يعين الامر منه اعنی. اعنی ساعدنی، میری مدد کرو. على ازاحة هذه المنضدة. ازاح يزيح. ازاح بمعنى ازال. ازال الشيء عن مكانه، کسی چیز کو اپنی جگہ سے ہٹانا، زائل کرنا. ازال و ازاح کلمتان مترادفتان، ہم معنی کلمے ہیں. اعنی على ازاحتی، على ازالتی هذه المنضدة. تعرفون المنضدة؟ المنضدة مثل الوسادة، تکیہ. طيب، فهذا المعنى هنا. فيقول طيب. طيب بمعنى حسنا. ما أسهل ما طلبت. ما أسهل يعني هذا أمر سهل جدا. أنت طلبت شيئا سهل، أنت طلبت أمرا سهلا وأنا أستطيع، فأنا سأزيحه وسأعينك على إزاحة هذه المنضدة. فقال يجب أن تعينني. أن تعينني، تعينني، ولكن أن ناصبة ينصب الفعل المضارع. يجب أن تعينني، واجب ہے کہ آپ، واجب ہے یا ضروری ہے کہ آپ میری مدد کریں. على إزاحة هذه المنضدة. فهذا أسلوب وهذا أسلوب آخر. فدرجات أساليب الطلب، هذه درجات. ثم يقول أعتذر. اعتذر يعتذر، عذر پیش کرنا. أنا أعتذر يا أستاذ. أنا أعتذر يا أستاذ. أنا ما حضرت بالأمس. ما حضرت بالأمس، میں کل نہیں آیا تھا. أعتذر يا أستاذ. هنا يقول أعتذر فإني مشغول الآن. فإني مشغول الآن أبي. سأعينك فيما بعد. فيما بعد سأعينك وسأساعدك. ثم حاول، أسلوب ثالث. حاول إعانتي. حاول إعانتي على إزاحة هذه المنضدة. حاول بمعنى کوشش کرنا. حاول يحاول محاولة. حاول الطالب أن ينجح. أن ينجح کہ وہ کامیاب ہو جائے. ولكنه ما نجح. ولكنه ما نجح. فهناك حاول إعانتي، میری مدد کی کوشش کرو. على إزاحة هذه المنضدة. فيقول حاضر يا أخي. لبيك يا أخي. لبيك. حاضر، أنا مستعد. ما أسعدني في إعانتك، يعني هذه سعادتي. عندما أعينك وأساعدك فهذه سعادتي. ثم سادسا استحم. استحم يستحم بمعنى اغتسل يغتسل، غسل کرنا، نہانا. اغتسل الرجل في الحمام. في الحمام بیت الخلاء میں. اغتسل الرجل في الحمام یا واش روم میں اغتسل.
اغتسل بمعنی استحمہ، استحمام بھی کہتے ہیں اغتسال نہانے کو. استحمہ آپ نہا لو، یہ امر ہے. اگر یہاں ہا پر زبر ہو استحمہ تو یہ فعل ماضی ہے، امر ہے استحمہ. کل یوم فی الصیف، کل یوم فی الصیف ای فی فصل الصیف، گرمی کے موسم میں روزانہ نہایا کرو. لتغدو نظیفا لتکون فی وقت الصباح نظیفا. لتغدو، لتغدو غدا، لتغدو یعنی فی وقت الغدو. انتم تعرفون معنى الغدو والمعنى الرواح. الرواح وقت المساء، الغدو وقت الصباح. يقول الله تعالى غدوا يعني في الغدو تسبح الله سبحانه وتعالى، وكذلك في الرواح في وقت المساء. طيب، من غدا إلى المسجد أو راح. وفي الحديث كذلك من غدا إلى المسجد، جو سویرے سویرے مسجد جاتا ہے، او راحا یا رات کی تاریکی یا اندھیروں میں جاتا ہے تو اس کے لیے خوشخبری ہے. طیب، فلذلك هذا معناه هنا كل يوم لتغدو لتكون في وقت الصباح او في وقت الغدو نظیفا، صاف ستھرے ہو جائیں. يقول هنا اسلوب آخر الماء شحیح ولا يسعن ذلك. الماء شحیح، شحیح معنی بخیل، بمعنی پانی کم ہے. شحیح الشح البخل. ومن یوق شح نفسه، جو اپنی جان کے بخل سے بچا لیا گیا. ومن یوق شح نفسه فالشح هو البخل. فهناك يقول في التعبير الماء شحيح، الماء قليل ولا يسعني ذلك ولا يمكنني ذلك، بمعنى الاستحمام كل يوم، الاستحمام يوميا لا يمكن لا يسعني ذلك. عليك يجب عليك أن تستحم كل يوم في الصيف لتغدو نظيفا. هذا أسلوب آخر. حسنا، سأفعل، میں کروں گا. وأواظب على ما قلت، وأواظب بمعنى وأهتم، اہتمام کروں گا. وأهتم، أواظب مواظبت کروں گا. على ما قلت، على ما ذکرت، جس کا آپ نے ذکر کیا. ثم اسلوب آخر حاول الاستحمام، کوشش کرو کہ آپ نہاؤ. كل يوم في الصيف لتغدو نظيف. يا أخي لم يمر علي يوم في الصيف إلا واستحممت فيه، میرے اوپر ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا گرمیوں میں الا مگر یہ کہ میں اس میں نہایا ہوں. مر یمر گزرنا. طيب، مر یوم واحد، مر یوم واحد ایک دن گزر گیا. وكذلك نقول مرت الأيام، مرت الأيام الصعبة، مشکل دن گزر گئے. مرت الأيام الصعبة، مشکل دن گزر گئے. والآن الأيام السهلة، الأيام السهلة، اب دن بہت آسان ہیں. فهمنا؟ ثم هنا الأسلوب عندنا آخر. لو نقرأ هذا الأسلوب تسلم الكتب. تسلم يتسلم بمعنى خذ، خذ الكتب، کتابیں لے لو. تسلم بمعنى ان تأخذ، آپ اس کو اپنے گرفت میں اپنے پاس لے لیں. تسلم الکتب، تسلم یتسلم کسی چیز کو وصول کرنا. تسلم الکتب من مکتبۃ المدرسۃ لئلا تفوتک، تاکہ وہ آپ سے فوت نہ ہو، تاکہ وہ آپ اس سے رہ نہ جائیں، محروم نہ ہو جائیں، آپ جلدی سے لے لیں. فیقول تسلم الکتب من مکتبۃ المدرسۃ، مدرسے کے مکتبے سے کتابیں لے لو. لئلا، لئلا کا ترجمہ کریں گے تاکہ، تاکہ، لئلا تاکہ نہ ہو، تفوت کا آپ سے فوت، آپ سے فوت نہ ہو جائیں، اس کا لینا. فیقول تسلمتها، ہا ضمیر راجع الی الکتب، تسلمتها والحمد للہ امس. یجب ان تتسلم الکتب، واجب ہے کہ آپ
وصول کر لیں الکتب من مکتبۃ المدرسۃ لئلا تفوت. لا تخف مت گھبراؤ مت ڈرو. لا تخف خافا یا خافو. خاف زید فی اللیل فی اللیل رات میں زید ڈر گیا. لا تخف الکتب کثیرۃ کتابیں بہت زیادہ ہیں. ولا تنفدوا نفد ینفد بمعنی انتہا. نفد بمعنی انتہا ینتہی ختم ہونا. لا تنفد کما فی قوله تعالی ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. ما عندکم هذا سينفد هذا سيفنى سيبيد سينتهي فهذا ولا تنفد الكتب. ثم أسلوب آخر حاول تسلم الكتب لأن استعمال المصدر هنا. طيب استعمال صيغة الأمر استعمال صيغة المخاطب واستعمال المصدر. حاول تسلم الكتب من مكتبة المدرسة لئلا تفوتك. حاولت التسلم اليوم حاولت التسلم اليوم غير أنني غير بمعنى حرف استثناء سوى أنني لم أجد. أنا حاولت ولكنني لم أجد أمين المكتبة. أمين بمعنى مراقب أو مشرف. مراقب المكتبة ومشرف المكتبة أنا ما وجدت. فهذا الدرس يكفي اليوم. علينا أن نحفظ ونراجع هذه الكلمات وهذه الأساليب وسنأخذ الدرس الآتي. جزاكم الله خير والسلام عليكم.